الثانوية ديال 2 مارس، ثانوية محمد الخامس، مؤسسة مشهوره، مؤسسة عظيمة في مدينة الدار البيضاء. ما دخلت لها من ايام الطلبه، ملي كنت طالب. مشيت لها، الدراري في المطعم قالوا لنا راه عندنا واحد الاستاذ الرياضيات ما كيجيش. قلت كان معايا الكاتب العام، قلت له الله يخليك خذ لي السمية ديال هذا الاستاذ، وخرجنا. نيتي مزيانه حيت كنزور المدارس، بانت لي واحد المدرسة حره راه ماشي بعيدة من هنا، بانت لي لقيتي. دخلت لها. بطبيعة الحال مدرسه حره راه فيها les hôtesses وفيها داك الشيء مشيك. ما هضرت حتى مع واحد، قلت لهم السلام عليكم وطلعت من عند الله للقسم. الاستاذ، لقيت الاستاذ كيكتب في الطابلو، الدراري جالسين من اللور، وبقيت واقف. هو دار. كيلقى. قلت ليه اسمك الاستاذ؟ مزيان هذا الشيء، V1 V2، جالس كتصايب. قلت له اسمك؟ قال لي فلان الفلاني. قلت له انت علاش كنقلب؟ اولي كتقري هنا ولاد المغاربة في 2 مارس ما كيقراوش في محمد الخامس.